المهم واحد النصاب هنايا راه شنو كيديروا؟ شادين واحد الورقة ديال الحمام كيفرقوا على عباد الله فيها 10 دراهم، تيقول لك لا ما عندكش الحق. رجال الامن هما الحمد لله حق وصلوا. خويا نديروا واحد المحضر، الله يرحم لك الوالدين، نمشيو كامل. وشوف، والنصاب كتقول لي لا عنده الحق، ماشي انت، انا كدوي على السيد اللي لابس الاحمر، وانت اللي جيتي كتهضر معايا كتقول لي ما عندكش الحق. انت عندك الحق سوق. ما عندكش، قلت لك ما تصورنيش. انا ما قلتش لك عندك الحق، دير خدمتك. حنا نبغيو، حنا كنعيطوا لكم بالليل. gardien. انت تكون شي gardien. انا تدخل سوق راسك اخويا. ولادي الشيء. وصافي جايبك عندي هنايا. المهم هو فيديو كاين فيه النصب والاحتيال، كيفرقوا على عباد الله ticket ب 10 دراهم هنايا. هنا مع العلم ها هو ال panneau دايرينو بالمجان، ها هو وقوف بالمجان. هنا كاينين النصابه كيفرقوا واحد الورقة ب 10 دراهم على الناس مساكن اللي كيتخلعوا. السيد كيقول لك لا ما عندكش الحق، لا راه انت اللي ما عندكش الحق. المهم الامن محضر باش نشوفوا حنا هذا النصب والاحتيال فين كاين.